الفخامة الكاملة، الجمال، كمان بشكركم على هالمعزوفات الرائعة وهالترحيب، لان البرنامج برنامجكم بالنهاية. وفشت في شو في اوزي بده يفش خلقه، مش عارف. قول اوزي، فش شو فش، قول فش خلقك اوزي، فش خلقك. نحن سعداء جدا باوزي على اساس لغته الانجليزية وعم بيتعلم عربي جيد. نعم جدا. نعم جدا، اللغة السليمة. لكن قبل ما تفش خلقك اوزي، ممكن لو سمحت ناخذ اتصال؟ ممكن. ممكن. الو الو الو، مرحبا. مرحبتين. أنا بس هيك غمزني قال لي لا خلينا نرضيها. شو بتحب تسمع؟ شو بتحب هي شيء معين؟ هي هي شو؟ حبايبي يا غايبين. يلا يا حبايبي يا غايبين. ايه. ايوه حلو كثير، حلو كثير. تسلموا وان شاء الله فشت خلقه. وصلنا فاكسات العديدة الكثيرة. عندنا صديقه مريم من الامارات بتقول بتشكرك شكر كثير، الى اللقاء يا بسمه. بتشكر بدي اقول لك شيء. نعم تفضلي. بدي اقول لك انه بشكرك على هالموسيقى الحلوة، وانا جاي من سوريا وبهدي الكل لكم ولكل اهلي بسوريا. الله يخليكي. سوريا؟ من سوريا. تحياتنا لكل اهلنا السوريين في بلاد الاغتراب والموجودين في سوريا. وهون وصلنا فاكس من الامارات. بس ما بعدك معنا بتاع بعدني معك. شكرا لك، وبدي اطلب منك طلب. تفضلي يا بسمه. بكره بالشو اسمك اسم باسمه وهدى وفاتن. من عيني. واذا بتحبي تنطري السبت لان فنان عبود عبد العال رح يكون معنا بكره اجازه لان ضيف استوديو المشاهدين، ونهار الجمعة بتدلل عيني والسبت معنا، فخميس جمعه سبت باذن الله بيكون معنا موجود. تكرمي يا بسمه. وشكرا لك، وسلام سلامي للاستاذ عبود عبد العال. شكرا شكرا دكتور وليد. يا هلا بيكي، يا هلا بيكي. ونحن كمان دكتور وليد سرحان بنقول لك كمان فشت خلق من مشاهدي مريم بالامارات، بتقول لها 3 لا ما عندي. نعم انا الان من شهدك الفزع. يلا اسمعيها لو سمحتي. جزائرية، عمرها 18 سنة وبدها فشت خلق موسيقية. فشة الخلق. دكتور وليد سرحان لو سمحت، يقال اخت ليليان ما زلتي معي يا نادية. نعم. عذرا عذرا تفضلي. نعم. نحب نقدم تحية. تفضلي. عبد العال دكتور المقطع الموسيقي الجميل. شكرا. وكذلك اقدم تحياتي لابي وامي. خلي لك اياهم. والى اختي سعاد الحبايب يا حبيبي. شاء الله يخلي امات كل الناس، ولزوجتك يا دكتور وليد سرحان خلي لك اياها. الله يخليك دكتور. له عشان مش ملاقي واحدة. طبعا يعني يا حبايبي يا غريبين. طلب دكتور وليد هيك على طلب بمعزوفه موسيقية. هلا حضرتك بتحب تسمع؟ والله انا بتمنى انه يكون ننهيها بشيء لام كلثوم من الاشياء القديمة. ونحن هيك بنشكرك ونقول لك الخميس معك ان شاء الله، وليلة سعيدة لكل اهلنا في الاردن. لا لا. معكم الوقت بيمرق بغمضة عين، ومعكم بإذن الله باقيين خلال هالأسبوع كله. موعدنا فشة خلق ودلل عيني، وأيضا يوم السبت شو اسمك 3 أيام. بكرة رح تكونوا كمان باستوديو المشاهدين. نشكركم دايما فناننا عبود عبد العال، اللي براك، أوزي محمد، وأيضا روني براك. وبعدين نشكر كل اللي عاملين معنا، وبرضه اياد المخرج تبعنا اياد الباشا بنخرجه برضه، بنشكره، بنشكر اللي اشتغلوا معنا. حلوين، يلا, يلا. حلوين.